من فترة قريبة جدا صفحة سفارة دولة أرمينيا في مصر نزلت خبر بيقول إنها بتسمح للمصريين بتسهيلات للدخول لأرضها بفيزا أونلاين. في الأول تأشيرة دولة أرمينيا علشان أنت كمصري تقدر تدخل أرمينيا كانت صعبة ومعقدة جدا. كان لازم يكون ليك صديق جوه دولة أرمينيا ويبعت لك دعوة، وبعدها بتصدق الدعوة من وزارة الخارجية الأرمينية، وبعدها الدعوة يتم قبولها يتم رفضها. لكن دلوقتي الموضوع بقى بسيط جدا. مساء الخير، ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في قناة فلايت ويز ابراهيم. ناس وشباب كتيرة بتفكر انها تسافر سواء لغرض السياحة او لغرض الاقامة، وبيكون العائق قدامها هي الفيزا او التأشيرة. احنا هنا بنتكلم عن اهم البلاد واسهل البلاد اللي نقدر ندخلها، ونتكلم عن الاوراق المطلوبة، ونتكلم عن النصايح المهمة اللي احنا هنحتاجها علشان نقدر نسافر وندخل البلاد دي. لو نفسك تسافر ولسه ما اشتركتش في القناة، اعمل اشتراك دلوقتي علشان هنعمل حلقات كتيرة عن بلاد تانية جاية. اتكلمنا قبل كده عن دولة ألبانيا وهي الدولة السياحية بامتياز، قلنا كل التفاصيل وقلنا أهم المعلومات وأهم النصايح اللي ممكن تقابلك في المطار، وقلنا ممكن تعمل ايه علشان تقدر تدخل بكل سهولة وما يكونش فيه أي عائق. هسيب لك لينك الفيديو تقدر تشوفه لو بتفكر تسافر ألبانيا. أرمينيا هي دولة موجودة في منطقة القوقاز في أوراسيا، لأنها ما بين أوروبا وآسيا، بالتحديد بين غرب آسيا وشرق أوروبا. حدودها مع بلاد تانية كتيرة زي تركيا وجورجيا وأذربيجان وإيران. عاصمتها وأهم وأكبر المدن فيها هي مدينة ييريفان. اللغة الرسمية هي اللغة الأرمينية، وبعض الناس بتتكلم روسي وبعض الناس بتتكلم تركي، ولكن بنسبة قليلة جدا. العملة هي الدرام الأرميني، وعدد سكان دولة أرمينيا تقريبا 3 مليون نسمة. المناخ والجو هناك بارد جدا في الشتاء لأنه بيصل لتحت الصفر، وفي الصيف بيكون معتدل ومشمس. أهم الأماكن في دولة أرمينيا هي مدينة ييريفان، لأنها هي العاصمة وأكبر البلاد فيها. كان بيسموها زمان المدينة الوردية من كتر ما هي كانت جميلة بسبب لون الحجر اللي اتبنت بيه القصور والبيوت والمتاحف والأماكن اللي موجودة هناك. وسط البلد في مدينة ييريفان هو أكتر الأماكن المزدحمة بالنشاطات والخدمات، زي المطاعم والكافيهات وأماكن الترفيه والفنادق والمتاحف. موجود في مدينة ييريفان كمان ساحة الجمهورية، فيها موجود كمان المسجد الأزرق وهو المسجد الوحيد في البلاد. ييريفان فيها كمان المتحف والنصب التذكاري للإبادة الجماعية اللي حصلت لشعب أرمينيا على يد الدولة العثمانية في العصور السابقة. في كمان مدينة ديليجان وهي تعتبر مدينة المنتجعات الصحية في أرمينيا، من كتر ما هي جميلة بيسموها سويسرا الأرمينية. ديليجان فيها غابات كتيرة جدا من أشجار الصنوبر اللي بتخلي الجو هناك نقي ورائع، والطقس جميل والمناظر الطبيعية الرائعة. في كمان جبل أرارات وهو أعلى قمة جبلية ثلجية موجودة في دولة أرمينيا. جبل أرارات بيمتد حدوده ما بين دولة أرمينيا وتركيا، هو بركان نايم مليان ومغطى بالتلج، منطقة ليها مكانة خاصة جدا عند الشعب الأرميني. قرية سيفان قرية على ارتفاع 1900 متر فوق مستوى سطح البحر، وتعتبر المصيف لشعب دولة أرمينيا وللزائرين ليها، لأن فيها بحيرة سيفان وهي أعلى بحيرة موجودة في العالم، اللي من كتر ما هي جميلة قال عنها الأديب الروسي ماكسيم غوركي قطعة هابطة من السماء الزرقاء بين الجبال. تقدر تستمتع في البحيرة دي بالسباحة والألعاب المائية المختلفة. تقدر كمان تمارس فيها هواية صيد الأسماك. أرمينيا مليانة أماكن وقرى ومناطق جميلة جدا، زي قرية كابان وزي قرية أودزون وقرية غوريس، وفي كمان قرية تافوش ومنطقة جيرموك. زي ما ذكرنا قبل كده ان صفحة سفارة دولة أرمينيا الرسمية في مصر على الفيسبوك نزلت اعلان وخبر هام
هسيبه قدام حضراتكم دلوقتي تقدروا تشوفوا التفاصيل بتاعته. الخبر بيقول ان ارمينيا سهلت للمصريين دخول اراضيها بدون التعقيدات اللي كانت موجودة قبل كده. بيتكلم كمان انها لغت طلب الدعوة من وزارة الخارجية الارمينية والشرطة الارمينية اللي كانت بتتطلب اجراءات كتيرة وتعقيدات كتيرة، وسهلت الدخول للمصريين لاراضيها. واتكلمت في 3 نقط ازاي انت كمصري تقدر تدخل ارمينيا. هنلاقي كمان في الخبر ذكر 3 نقط خاصين بالمصريين وازاي يقدروا ياخدوا الفيزا بكل سهولة. رقم 1 و2 خاصين بالمصريين اللي عايشين جوه مصر. رقم 3 خاص بالمصريين اللي عايشين برا مصر وعندهم إقامات في بلاد تانية. رقم 1 وهو خاص بالمصريين جوه مصر، تقدر تروح بشكل مباشر للسفارة وبتقدم على الفيزا وبتاخدها. النقطة التانية بتتكلم على انك تقدر تقدم على التأشيرة دي اونلاين، اسمها الاي فيزا. بتقدر تدخل على اللينك الموقع الخاص بالحكومة الأرمينية وبتقدم عليها وبترفع صور شخصية وصورة الباسبور وبتملى البيانات زي ما هي موجودة وبتقدر تحصل عليها في خلال 3 أيام عمل. بعد ما بندخل على اللينك بيفتح لنا الصفحة دي. ده بيكون شكل الصفحة اللي احنا هنقدم من خلاله. وهنا ذكر بعض المعلومات لازم ننوه عنها. أول معلومة ودي خاصة بفيزا السياحة، هنا بيقول إنك تقدر تقعد 21 يوم بشكل قانوني ورسمي جوه البلد، وبيكون سعر الفيزا $6. البند الثالث بيقول إنك تقدر تقعد جوه أرمينيا لمدة 120 يوم كاملين بشكل قانوني ورسمي، وده بيكون سعرها $30. انت متخيل $6 بس تقدر تقعد في بلد من اجمل بلاد العالم بالطبيعة الخضراء اللي موجودة فيها 21 يوم؟ او ممكن تزود شوية وتدفع $30 يعني حوالي من 500 ل 600 جنيه وتقعد 120 يوم بشكل قانوني جوه البلد. اما النقطة الثالثة وهنا بيتكلم عن المصريين وعندهم اقامات في بلاد تانية. يعني لو انت مصري وعندك اقامة في الاتحاد الاوروبي او منطقة الشنجن، او عندك اقامة في امريكا او استراليا او نيوزيلندا او كوريا او بريطانيا او كندا او حتى دول الخليج زي السعودية والكويت والامارات وقطر والبحرين وعمان، بتاخد التأشيرة عند الوصول لأرمينيا. انت كل اللي عليك بتحجز طيران ذهاب وعودة وبتحجز الفندق بتاعك وبتسافر بدون ما بتقدم على الفيزا وبتاخدها عند المطار. ده على حسب كلام الموقع وعلى حسب كلام الخبر. ايه الأوراق المطلوبة بعد ما نملأ الابليكيشن والاستمارة؟ اولا الباسبور بتاعك لازم يكون ساري لمدة 6 شهور من ميعاد خروجك من البلد. تاني حاجة صورة شخصية ليك 4x6 علشان دي هترفعها على الموقع وانت بتقدم الابليكيشن. تالت حاجة حجز طيران ذهاب وعودة مؤكدين ومدفوعين علشان يضمنوا انك راجع في ميعادك. رابع حاجة حجز فندق مؤكد من جوه أرمينيا يكون مؤكد ومدفوع، وضروري يكون عندك مستند يثبت انك دافع، يعني تخلي الفندق يبعت لك ايميل يؤكد انك حاجز ودافع عنده. نصيحة مهمة ما بين قوسين، لو انت سافرت دولة أذربيجان قبل كده وموجود ختم الدولة على باسبورك، ما تفكرش تسافر أرمينيا علشان البلدين ما بينهم مشاكل كبيرة، وده ممكن يسبب لك مساءلة ومضايقات في المطار. او العكس، لو انت سافرت أرمينيا قبل كده ما تفكرش تسافر أذربيجان زي ما قلنا علشان المشاكل اللي ما بينهم. لو انت لسه بتتفرج على الفيديو لحد دلوقتي فده معناه انك مهتم بالسفر ونفسك تسافر. اعمل اشتراك دلوقتي للقناة وتابعنا علشان تقدر تشوف الحلقات اللي جاية هنتكلم فيها عن بلاد تانية تقدر تدخلها بسهولة وبدون تعقيد.